السلام عليكم اخواني اخواتي، نتمنىكم دائما انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هاد الشقة للبيع بمدينة الدار البيضاء، اقامه اكدال. الشقة جات حدا الفيلا ديال الحديقة اللي جاو حدا اناسي، قريبه من الشارع ديال الترام، جات قريبه من شارع محمد زفزاف. المهم قربتكم من الموقع ديال الشقة فين جات. شاهدوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تستافدوا من جميع المعلومات، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما ان شاء الله يبقى يوصلكم الجديد. تبارك الله الشقة الثمن ديالها مناسب ومشمشه، الشميشه كداخله حتى لداخل ومصلوحه مزيان كما كتشوفوا معايا تبارك الله. بارطاجيو هاد الشقة مع العائلات والاصدقاء ديالكم باش توصل الناس اللي مهتمين. المهم راه كاين محلات تجارية، المدارس، المسجد، الحمام، كل شيء قريب ليكم. فيها صالون وجوج ديال البيوتا وكوزينه وحمام، الثمن ديالها مناسب. المهم غادي نقول لكم الثمن، واللي بغى ثمن قل من هذا الثمن اللي غادي نقول لكم راه متوفر عندنا الشقق للبيع باثمنه مناسبة هنا حدا في ديور ديال السكن الاقتصادي. هذه اللي كنتواجدوا فيها حنا دابا راه ماشي في الاقتصادي، اقامه اكدال راه معروفين. المهم كما قلت لكم اللي بغى في ديور ديال السكن الاقتصادي بثمن مناسب راه عندنا الشقة للبيع في باب اناسي، الطابق الاول، الثمن ديالها 34 مليون قابله للتفاوض. عندنا شقه للبيع في احلام سكني، الطابق السفلي، سفليه عالية دايرة بحال première، مشمشه ومصلوحه مزيان وعندها جوج ديال الواجهات، يعني شراجه ما كيشوفوا في جوج ديال الواجهات. الثمن ديالها 34 مليون حتى هي وقابله للتفاوض. المهم ما شاء الله تبارك الله، الكوزينة كوزينه كبيرة كلها بلاكارات الفوق والتحت، والبلاكارات من النوع الممتاز تبارك الله تبارك الله. المهم اللي بغى يجي يشوف هاد الشقة مباشرة ما عليه الا يتواصل معنا في الرقم الهاتف باش يجي يشوف الشقة مباشرة، واللي ما عرفش اقامه اكدال فين جات تواصلوا معايا في واتساب ونصيفط لكم الموقع ديال الشقة localisation. المهم المساحة ديال هاد الشقة اللي كنتواجدوا فيها حنا دابا راه المساحة ديالها 57 متر، الثمن ديالها هو 45 مليون وقابله للتفاوض. الثمن راه مناسب المهم وقابل للتفاوض كما قلت لكم. المهم كاين عندنا شقه للبيع كاينه في اليونز دارنا ديال اناسي قرب محطة ترام النسيم في الطابق الثالث، الثمن ديالها 32 مليون وقابله للتفاوض. المهم راه متوفر عندنا الشقق، ما عليكم الا تواصلوا معنا. المهم كما شفتوا معايا الاطلاله ديال الشقة هذه في كطل، تبارك الله فصالتها زوينة وثمن مناسب، خاصكم تجيو تشوفوها مباشرة.